السلام عليكم سي ياسين. مرحبا سعيد. داير بخير عليا كلشي الحمد مزيان؟ لله، الله يبارك فيك نعم. السلام عليكم client ديالنا، نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. تحت طلب ال client ديالنا على جوهره اللي كنا دوزناها ديك المره، جبنا فيها واحد الكمية اللي قليله، دوزناها وتسالات وبزاف ال clients تقلقوا حيت ما خداوش منها. وثاني مرة جبنا واحد التلوينه اللي تقريبا التلوينه ديالها نيت اللوينات اللي كانوا قبل، غير جبناهم عاوتاني، جبنا فيهم تقريبا، المهم كاين واش كاين بزاف. المهم ياسين، هادو هما اللوينات، انا نوريهم لك دابا. كاين هذا ال gris، راه كاين فيها gris مفتوح وفيها gris مغلوق، كاين عاوتاني لوينات اخرين كيتشابهوا. كاين ال dégradé ديال ال gris، كاين ال dégradé ديال الزرق. هذا gris مفتوح، انا نوريك ياسين. كاين هذا ال gris، كاين هاد المسكي الصفر وياسين وروكا السواد. بس كان نهار تسالت كل شرح الميت كاين المدرة. هاد الصفر هذا، ها هو كاين ياسين، لوينات كيبانو مزيان. وكاين الموطار حتى هو. جوهرة عريضة ياك، ماشي رقيقة؟ هذه جوهرة باندا عريضة. هذيك 600 درهم اختي. كاين هذا اللون، ها هو هذا ال saumon. ال saumon. شحال هكا كيبانو اللوينات ياسين، الا جمعتهم بحال هكا كيبانو اللوينات زوينين واضحين. وبالنسبة لل métrage كاين فيها 3 متر ونص على متر و20، يعني دار تكشيطات، دار قفطان، دار اللي بغيتي. والباندا ديالها راه ما كتبينش بزاف، الباندا ديالها ما كتبينش، واخا ديريها بوحدها بلا قميص. المهم راه فيها 3 متر ونص على متر و20، اللوينات راهم باينين واضحين. هذا bleu ciel، bleu ciel مفتوح، جوهرة حرير. والثمن ديالها الثمن هو ما كنزيدو حنا ما كنقصو، اللي هو اللي هو 250 درهم، 5000 ريال. 3 ونص على متر و20. 3 متر ونص على متر و20، دار تكشيطات، دار قفطان، ديريها اللي بغيتي ديريها تحت الجلابه، كل واحد والاذواق ديالو. هذا bleu roi، الزرق ديالها. الا بغيتي كيجيب bleu roi ولا bleu jean كله وبغيتي ديري لها عاوتاني تحتاني، راه تقدري ديري لها تحتاني، ديري لها تكشيطه وديري لها تحتاني فليس. هذا ياسين bleu roi، اللي ما بانوش ليها اللوينات مزيان نصورو نصيفطو ليها في واتساب، ما كاين حتى شي مشكل. كاين هذا القصيب يا ياسين. قصيبي. هذا قصيبي، ديك اللوينات كيبانو عندك يا ياسين؟ كيبان مزيان. ها هو انا نزرب شوية باش ما نطولش ليك في الفيديو. المهم اللوينات راهم باينين واضحين، غير بغينا نقول لكم زعما راه دخلات جوهره اللي كانت عندنا قبل، اللي جبنا فيها واحد الكمية قليله، عاوتاني جبناها، ها هي. حنا ديما اي حاجة كتدخل عندنا ولو تكون قديمة ولا جديدة ضروري كنشاركوها مع ال client ديالنا. هذا rose bébé، rose bébé. rose bébé bébé. كيف كنقولوا ديما كنتاسفوا على الصداع اللي كاين، كيف كتعرفوا المحل كتواجه على الشارع، الصداع ديما كاين، ونتمنى ان شاء الله ما يزعجكمش هذا الصوت. كاين هاد المرتديله، هذه عاوتاني فيها مرتديله، فيها مغلوق وفيها مفتوح. هذا مرتديله مغلوق وهذا مرتديله مفتوح. انا تراسي في شكا. يفتح واحد. هذا غادي شوية الموف. ياك الوانات تبان ياسين. الوان الفول كاين لا تبين مزيان. نتمنى يعجب الفيديوهات كلهم ان شاء الله. ان شاء الله تنستثنى. لكن تنميت ان شاء الله اتقن ستفوق ان شاء الله ليلي حيدينا ان شاء الله النسكريات يعني فيديو باري سسم ايدينا ردي راسنا الفرنسية وانما كريين راسنا الامازيغية ان شاء الله. رانا سكريات يا الفيديو عندنا سكريات فوق لا باري سسم ان شاء الله ما دا كل سسم باري ان شاء الله. نتمنى غادي حنا غيميم كل ما تزرم ان شاء الله طيفو تيريلي. ان شاء الله ياسين. كاين هاد الخضيضر. كاين gris gris، راه كاين gris مفتوح وكاين gris مغلوق. كاين هذا مغلوق، كاين هذا مفتوح، راه شوية كيتشابهوا ولكن راه كاين هذا مغلوق هذا مفتوح. بالنسبة لل métrage ديما 3 متر ونص على متر ونص. كاين هذا الموطار تا هو. عرفتي هاد السمية دي من امتى؟ راك شتيها وقيلا مش. ها هو هذا الموطار، هذا تا هو كان عليه الاقبال بزاف. ممكن نقولوا القصبي ولا الموطار بحال هكاك، ياك ديما بين الموطار والقصبي. راه طايحة. جوهرة طايحة خير. كاين هاد الخضر، خضر ملكي، العريسات الحنة. ها هو. هذا أخضر ملكي. كاين هاد ال gris ثاني، gris راه فيه بزاف تقريبا. داخل فيه الليغا ديال الموف هذا. صحيح. mauve بال gris، mauve مع ال gris. ماشي. كاين bleu ciel مفتوح. أنا السياسي، مرحبا بك عندنا ياسين اليوم. الله يبارك فيك، تحب بك جنة. كاين عاوتاني rose bébé، rose bébé فيه شي جوج، كاين واحد مفتوح كاين واحد مغلوق. بحال ال gris تا هو راه فيه شي ثلاثة اللوينات ديال ال gris. bleu ciel تا هو، المهم كل اللوينات تقريبا فيها dégradé ديالها. الا كان ممكن تسرحوا. ها هو السياسي شعار موجود، جوهرة. هذا كيجي العريسات، كيجي الحاجات، كيجي مزيان، يعني la couleur ديالو هائل وكيبغي يتخدم معنا غير بالراندا، ماشي شي حاجة خدمة خفيفة وتخدمي بالراندا. كاع تزيدي تنبتي. تنبتي، voilà. اللوينات صراحة فيها اللوينات زوينين، وال métrage 3 متر ونص على متر و20. وكاين. كما كنقولوا ديما، اللي خدات شي حاجة الصحة والراحه، واللي ما خداتش ان شاء الله تاخذ فيما احسن، وراه باقي الجديد وباقي الجديد ان شاء الله. الثمن ديال هذه يا ياسين 250 درهم، 5000 ريال. 5000 ريال، 3 متر ونص على متر 20. على متر و20. ومرحبا بكم والسلام عليكم. تنمرت.